اذا مرحبا بكم اصدقائي. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نديروا ليكزيرسيس 20 صفحه 56. اذا بريميرمون reproduire la droite graduée ci-dessus. اذا اعد انشاء هذا المستقيم المدرج. placer les points A B C et D. اذا هنا نوضع النقاط ديالنا A و B و C و D. اذا باش تدير اعاده ما غاديش نديرو ليه اعاده، حنا غادي نصاوبو فيه. اذا كنلاحظ وحده ديال القياس ديالي هي او اي. شحال كتساوي؟ واحد مقسمه من 3 ديال التدريجات، يعني كل تدريجه كتساوي واحد على 3 او اي. اذا هنايا ا كتساوي واحد على 3، يعني او اي غادي ناخدو منها واحد. اذا ا غتجي هنايا. اذا النقطه ا غتكون ا هنا وعندها واحد على 3. مزيان. اذا نمشيو لعند بي. بي هي لوبوزي ديال ا، اذا العكس ديال ا. اذا ها هي واحد على 3، ولكن غتكون عندها لو سين مالو موان. اذا لو بي غتكون عندي هنا. بالنسبه للسي عندي 4 على 6. اذا 4 على 6 غادي ندير ليها سامبليفيكاسيون، غادي تعطيني شحال؟ جوج على 3، يعني جوج طروفة من 3. اذا هنايا واحد جوج. اذا هنا غتكون عندي السي اللي هي جوج على 3، وعندنا دي هي لو هي 4 على 3 موان 4 على 3. اذا من هنا لهنا عندنا هنايا 3 على 3 موان 3 على 3. اذا غنزيدو لها واحد الطريف، يعني هنا تكون عندنا لو بوان دي اللي غتكون فيها موان 4 سور 3. اذا كنظن بان راه الاكزرسيس مفهوم. اذا نمشيو اكزرسيس 21. اذا اكزرسيس 21 دي ايس بريك الثاني les profondeurs suivant en dessus de la surface de la mer. Rangez les profondeurs en mètres ci-dessus dans l'ordre croissant. إذا الناس اللي ساكنين في القطب يعني عطاو القياسات ديال العمق ديال الجليد بالنسبة على سطح البحر. إذا قالوا لنا لي بروفوندور هما العمق، يعني عطاوه لينا بالمتر، وقالوا لنا اننا نديرو ليه ترتيب تصاعدي. اذا من الصغير للكبير عطاونا الاعداد ديالنا ناقص 80 ناقص 131 ناقص 104 ناقص 60.3 اي ناقص 200. اذا خاصنا نديرو من الصغير للكبير. حنا كنعرفوا العدد ملي كيكون عندي سالب اللي صغير فيهم هو الكبير واللي كبير فيهم هو الصغير. اذا هادشي هو الترتيب ديالنا اللي غادي نرتبو هاد الاعداد هادو. اذا قلنا اللي كبير فيهم هو اللي صغير. اذا هنا شكون اللي كبير؟ اللي كبيره هي 200. اذا غنديرو موان 200 اصغر اللي من موراها هي موان 31 اصغر من موان 80. نو ماشي موان 80 ولكن 104. 104 عاد غتجي موان 80 موان 104 inférieur على موان 80. ويبقى لنا الرقم الاخير ديالنا اللي هو موان 60.8. فوالا تري بيان. اذا نمشيو للاكزرسيس سويفون. اذا اكزرسيس 22 recopier et compléter les nombres suivants. اذا عندنا هاد الاعداد خاصنا نكوبيوهم ونعاودو نديرو ليهم نكومباريهم. ثانيا on considérer les nombres suivants. عندنا الاعداد. اذا a ranger ces nombres dans l'ordre croissant. اذا ارتبوهم ترتيبا تزايديا. و b ranger leur opposé dans l'ordre croissant. اذا نديرو لوبوزي ديالهم ونديرهم في l'ordre croissant يعني تناقصي. اذا نجيو نديرو حل التمرين الاول. اذا حنا قلنا
في الشرح ديالنا الأعداد الموجبة دائما كتكون كبيرة على الأعداد السالبة. إذا 24 أكبر من 10. 200 كذلك موجبة وناقص، إذا دائما العدد الموجب كيكون أكبر من العدد السالب. إذا هنا عندي العدد السالب مع العدد السالب، عندي هنايا 6، عندي هنايا 6، غنجي لهنا عندي 3، عندي هنايا 2. ما غنقولش أنا هذا اللي كبير ولكن هذا اللي كبير، حيث الأعداد السالبة اللي كبير فيهم هو اللي صغير. إذا هذا العدد هو اللي كبير. هنايا نفس الشيء، هنا عندي 0 0 0 0 0 0 0 8. إذا العدد قلنا اللي كبير هذا إلا زدنا له 0 هنا غيولي هو اللي كبير على هذا العدد، وبالتالي هذا العدد هو اللي كبير، يعني اللي صغير هو اللي كبير. نحيدو لهم الإشارة، اللي كبير هو اللي صغير في اللي ناقص. هادشي راه شرحناه في الدرس، الناس اللي تبعوا معنا في الجروب راه شرحنا هادشي مزيان. هنايا عندنا العدد قلنا إما كنكتبوه بالإشارة ديال زائد أولا كنكتبوه بدون إشارة، كيكونوا العددان متساويين. هنا 0 اوتوماتيكمون راه واحد كبير على 0، لا داعي للمقارنة. هنايا قلنا كنحيدو لهم الإشارة، كنشوفو شكون اللي كبير، كنلقى أنا 100 هي اللي كبيرة. إذا ملي كندير لهم الإشارة كترجع 100 هي اللي صغيرة. هنايا 0 راه هو كبر من الأعداد السالبة، إذا 0 هو أكبر من الأعداد السالبة. جيد، إذا نمشي للسؤال الثاني. إذا غادي نديرو الترتيب ياش كخواسون، يعني ترتيب تصاعدي من الصغير للكبير. إذا باش ندير التصاعدي نقلب على السالب هو الأول، عاد نشوف الموجب. إذا السالبين عندنا ناقص 2.4 وعندي ناقص 5 وعندي ناقص 4.8. إذا اللي كبير فيهم في اللي سالبين هو اللي صغير. إذا عندي ناقص 5 هو الأول، أصغر من اللي موراه اللي هو ناقص 4.8، أصغر من ناقص 2.4. من بعد غادي نمشي نشوف الأعداد الموجبة. إذا الأعداد الموجبة عندي هنا 2، عندي هنا 0 وعندي هنا 1، إذا ترتيبهم باين. إذا 0 هو الأول، 124 انفيريور على 1.322 انفيريور على 2.2. مزيان. إذا نمشي لهنايا قالوا لنا غونجي لوغ اوبوزي، إذا نقلبوا منا أن اوبوزي نديروهم ديك خواص. إذا نكتبوا لي زوبوزي ديالهم. إذا لوبوزي ديال موان 5 هي 5، لوبوزي ديال موان 4.8 هي 4.8. إذا العكس ديالها لوبوزي ديال موان 2.4 هي 2.4. عاوتاني لوبوزي ديال 0 كيبقى موان 0.124، وعندنا لوبوزي موان 1.322، و ديغنيير اوبوزي عندنا هو موان 2.2. إذا هنايا بغاونا نرتبوهم من الأكبر للأصغر ديك خواص. إذا اللي كبير فيهم هو 5 حيث هو اللي موجب. إذا 5 كبير، من موراه 4.8، من موراه 2.4، من موراه غادي نجي الأعداد السالبة. قلنا اللي صغير هو اللي كبير. إذا اللي كبير هو ناقص 0.124 أكبر من ناقص 1.322. وأخيرا عندنا هو ناقص 2.2. إذا نمشيو للتمرين 23. إذا exercice 23. Pour exprimer la 20e siècle avant GC، يعني قبل الميلاد، باش نمثلو 20 سنة قرن قبل الميلاد،
اون اكري بريفمون، كنكتبو بخلاصة موان 20، يعني قبل الميلاد، يعني قبل السنة الهجرية، يعني ناقص 20. اي بوغ اكسبريمي لو ديزيام سيكل اون اكري بلوس 10. وإلا بغينا نديرو القرن العاشر الجديد كنديرو بلوس 10. اذا اون كونسيديري لي زيفينمون هيستوريك سويفونت. عندنا construction de la pyramide 20 siècle 26e siècle avant JC. Construction de temple Parthenon هذه 5e siècle avant JC. Découverte des symboles algébriques يعني في 6e siècle. وindépendance de Maroc في 10e siècle. اذا الشيء الاخر ما عندنا ما نديرو به غير القرايه، ما نفعناش. اذا غنمشي ديريكت نحط لكم الاسئله ديال التمرين رقم 23. اذا الاسئله ديالنا قال لك كومبليتي لو طابلو سويفون اون اوتيليزون دي نومبر غولاتيف. اذا لي زيفينمون هما هاد الربعه اللي عندنا ا بي سي تي. اذا ولي دات. اذا باش نعرف لي دات خاصني نعرف انايا مباشره ما ندير لا لي دات لا والو، غنعرفو شحال. اذا هنايا قال لك الكونستركسيون دو لا بيراميد فاش كان 25 26 سيكل. حنا شنو قلنا قبل الميلاد كنديروا ليه الموا. اذا هنايا غادي نكتبوا بالنسبه لاخ غادي نديروا بانهم 26 قبل الميلاد، وغادي نكتبوا نديروا موا 26 موا 26. هذه هي لا دات، يعني هي 26 قبل الميلاد. غادي نمشي عند بي. اذا بي قال لي كونستركسيون دو طومبل باتنينوم، يعني فاش كان في 5 سيكل افون جي سي، يعني حتى هو غادي يكون قبل الميلاد. وغادي نكتبو هو 5 يعني 5 قبل الميلاد، يعني موان 5 موان 5. فوالا غادي نمشي عند سي. اذا السي عندي هنايا ديكوفيرت دي سامبول الجبريك كانت في 6 سيكل. 6 يعني بلوس، ما كاينش فيها جي سي. اذا بلوس 6 يعني بعد الميلاد وليس قبل الميلاد. اذا نمشي عند لا دات دي. اذا دي قال لي لانديبوندونس دو ماروك في 10 سيكل، يعني استقلال وثيقة الاستقلال ديال المغرب يعني في 19 سيكل، يعني زائد 19 بلوس 19. إذا نمشي لا كيسيون سويفونت. دونك أنا قالك بلاسي لي بوان A, B, C et D sur une droite graduée utilisant un papier millimétrique en prenant 3 mm pour une seule cycle، يعني كل سيكل ناخدوه 3 mm. ابري هنا عطاونا رونجي اوردر كرواسون لي زابسيس ديال ا بي سي دي. اذا لي زابسيس هما موان 26 موان 5 بلس 6 بلس 29، هادو هما لي زابسيس. اذا حنا غادي رونجيو لي زابسيس و باش غنديروهم في لا دروات غرادوي. في الاخر غادي نرسم لكم لا دروات غرادوي. اذا غنديرو الترتيب ديالهم ومن بعد غادي نرسمو. اذا ا بي سي دي شكون على حساب لابسيس. اذا قالوا لينا كرواسون يعني من الصغير الكبير. اذا اصغرهم هو ا. اذا نديرو ا انفيريور. من مورا ا عندنا بي، من مورا بي عندنا سي، من مورا سي عندنا دي. اذا نقدو نديرو لهم عاوتاني هي موان 26 انفيريور على الموان 5 انفيريور على بلس 6 انفيريور على بلس 19. اذا نمشيو نمثلو المعطيات ديالنا في المستقيم المدرج. اذا هذا هو الراس ديال المعلم اللي هو او. اذا غادي نرسمو. قلنا كل تدريجه فيها 3، كل تدريجه نكتبها هنا، كل السلم ديالنا يعني كل تدريجه فيها ان سيكل. تدريجه فيها 3 ديال المليمتر فيها ان سيكل، ان سيكل باش تعرفوا شنو. اذا عندي هنايا عندي موان 5. شحال من سيكل خصني
عندي هي 3 يعني 5 1 2 3. اذا هنا غتجيني 5 هنا غتجي 5 5 ان سيكل يعني 5 ديال التدريجات 1 2 3 4 5. اذا هنايا غادي تجيني لو بوين بي. اذا هنايا بي موان 5. عندي سي بلس 6. اذا 1 2 3 4 5 6. اذا هنايا سي. عندي دي بلس 19. اذا غنحسبو 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تلقاوها تتحسبو حتى ل 19 وغديرو دي. اذا حتى المؤنث كذلك وغادي ديرو حتى تحسبو 26. اذا انا ما قدنيش شي ساعه هادشي اللي كاين. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ديروا المزيد من الفيديوهات معنا كي لا تابونا في لاشين سكولا طب وتفعل الجرس ودير لايك تحفيزي باش حنا كيهمنا بزاف وشكرا لكم.